فقعدت تزود بقى ايه الراجل ده مش بس لا حط لي كوست بقى جديد بقى حط لي كوست بقى لسه انت شايل الوقت ايوه كده الراجل لسه بيسخن الفرن اللي المفروض اما ياخد سخونيه كده عشان ما ها جميل اهو ها في ليه مش موجود عندكم ايه ده عندنا احنا ده الفلاحين عندكم منه امال ايه بس هو الراجل ده راجل عسل صعيدي هو حبيت اصوره خلاص صور فيك له عشان تبعته ياخد وقت قد ايه ده؟ ده ياخد ربع ساعة ها؟ ربع ساعة كده والله ربع ساعة كمل بس ما تشعوطوش بقى انا عاوزه يبقى وفي دخانة ليه؟ عشان الفوان بتاعته جديدة بس ها؟ الفوان جديدة الفوان جديد طب الفوان جديد المفروض تبقى مظبوط انت فاكرني لازم تدخن عشان خاطر البوهية اللي فيها لسه جديدة انت اسمك ايه؟ اسلام يا باشا ماشي يا اسلام ربنا يرزقك في قلبي يا اسلام يلا جهزوا بقى يلا ماشي اهو اسلام بيعمل لنا احسن كوز دوره ده اللي هو تاني واحد من على الشمال شكرا يا اسلام اول واحد اول واحد على اليمين اول واحد على اليمين خلاص ولا الوسط هو غين شاور لي عليه قدام القريه اللي جنبي ماشي يا اسلام شكرا حبيبي يا اسلام شكرا شكرا احلى كيس دور يا جماعه اهو اسلام حبيبي يا اسلام طب منين يا اسلام؟ ها؟ اسيوط احتلت انت البلد يا راجل يلا السلام عليكم اشتريت كيس دور حاجه خليته مني ده نصيبه طلع نصيب مني مسكر نشوفكم على خير